السلام عليكم. اليوم غنحاولوا نديرو تصحيح ديال مباراة التعليم الثانوي تخصص الرياضيات لسنة 2019. غنبداو نقراو لي نونسي ديال لا كيسيون الأولى. Pour tout entier naturel n, soit P de n une proposition portant sur n est telle que si Pn est vrai, alors P de n plus 1 laisse aussi. قال لك هنايا الا كانت عندي بي ان فري يعني اللي موراها غتجي بي دو ان بلس 1 غتكون فري. قال لك هنا اون سوبوز كيل اكزيست ان انتي ناتوريل ان زيرو تيل كو بي دو ان زيرو سوا فوس. المهم نحاولو نديرو التحليل ديال المعطيات. يعني عندي بي ان فري امبليك بي دو ان بلس 1 فري. عندي بي دو ان زيرو اي فوس. يعني إلا كانت بي دو ان زيرو فوس هادشي امبليك أن كيلكو سوا مثلا واحد ان انفيريور ا ان زيرو غتكون عندي بي دو ان اي فوس في هاد الحالة. علاش؟ نفترضو أن بي دو ان فغي. إلا كانت بي دو ان فغي يعني غنوصلو بي دو ان بلس 1 غتكون فغي حتى هي. نفترضو بأن هادي فغي يعني بي دو ان بلس 1 فغي. دونك اللي موراها بقات بي دو ان بلس 2 غتولي حتى هي فغي حتى نوصلو بي دو ان زيرو. من بعد غنوصلو بي دو ان زيرو خصها تكون حتى هي فغي. هاد الحالة ميمكنش. دونك هادي هاد العلاقة هاد لا بروبوزيسيون تتكون صحيحة يعني هو لو شوا الثاني اللي عندنا. بون غنمشيو لا كيسيون 2. Soit A une partie non vide de R. Cochez la propriété qui implique que A est un intervalle. يعني بالنسبة لسميتو يعني غنشوفو غير كيسيون دو كور غنشوفو شكون اللي صحيحة يعني على حسب دابخي لو كور. Quel que soit A, B appartient à carré, quel que soit X appartient à R, A inférieur à X inférieur à B implique X appartient à A. هاد الأولانيات اللي صحيحة غنكوشيوها. يعني ديما أي عددين خديناهم من ديك لونسومبل ا تيكون بيناتهم واحد اكس اللي هو من ار بحيث داك اكس ابارتيون ا. هذه هي التعريف ديال سميتو ديال انترفال. دونك صافي غنكونو نختارو لو شوا الاول. نمشيو لا كيسيون 3. Soit une partie de C, une partie de C, f de E vers E, de x vers x carré. Parmi les assertions suivantes, cochez celle qui est vraie. Il indique si E égale à R, alors F est injectif et non surjectif. Normalement, il ne faut pas injectif ou non surjectif. Donc, F de moins 1, non. On dirait واحدة سميتو. F de moins 1 تساوي F de 1 égale à 1. في الحساب غنحسبوها هي واحد وكار ولا موان وكار هي واحد. ان موان ان ديفيرون دو 1 هذا مع هذا ديفيرون دو 1 دونك اف ني با انجكتيف. حيت اصلا الا كان انجكتيف نو انجكتيف الا كان هذا اف انجكتيف غتكون عندهم هاد سميتو يعني وعندهم نفس الصوره يعني خصهم يكونوا متساويين وفي هاد الحاله ماشي متساويين دونك ماشي انجكتيف. يعني بلا ما نكمل هذا السؤال غلط يعني ما يمكنش نكونش هذا الجواب ودي. سي او ايكال ار ايطوال الوغ اف نون انجكتيف اي سورجكتيف. اصلا لقيناه نون انجكتيف غنشوفو لا سورجكتيفيتي بالنسبه للاخر. عندي اصلا بو ار ايطوال غناخد مثلا موازن بارتيان ار ايطوال ولكن n'admet pas d'antécédent, ما عندوش antécédent. On n'est pas d'antécédent dans R étoile. يعني ما كاينش شي عدد بحيث تدير ليه اف داك العدد ديالنا مثلا اكس وتيعطينا موان زيرو والداخل ديال ار ايطوال ما يمكنش. هذا صاي الا كان سميتو غيكون موجب حيت كيلكو سوا اكس ابارتيان ار ايطوال اف دو اكس تساوي اكس كاري غتكون موجبه قطعا. دونك سي كي امبوسيبل دونك موان زان ما عندوش لونتيسيدون دونك اف ني با انجكتيف non surjectif.
يعني الثاني حتى هو ما صحيحش. Si E égale à R plus c'est égal à 0 plus F. Alors F est non injective et non surjective. بالنسبة لهاد القضية ديال non injectif non surjectif normalement راه surjectif حيت أصلا تناخد واحد Y appartient à R plus alors Y ديالي تيساوي لا راسين دو Y تو كاري تتساوي F دو Y F دو راسين Y. في هذه الحالة غيكون انجيكتيف وهما عاود سورجيكتيف دونك هما دايرين نون سورجيكتيف دونك هذا الشوا الثالث هو ما نهزوش. نشوفو ديال نفيريفيو ديال الاخر سي ايكال سي الوغ في نون انجيكتيف سورجيكتيف. بيان سور نون انجيكتيفيتي راه ما كاينش حيت عندنا اصلا عاودي لانجيكتيفيتي ما كاينش حيت عندنا اف دو موان زان تتساوي اف دو 1 و اي موان زان ديفيرون دو 1 يعني هادي ماشي انجيكتيف هادي صحيحه. غنشوفو لا سورجيكتيفيتي نفيريفيوها كاع واخا سميتو عندي اكس كاري نورمالمون ايكغيك ابارتيان مثلا سي نقد نكتب ايكغيك تتساوي نورمالمون هذا الجواب اللي بقى راه غيكون صحيح ا بلس اي بي. خصنا نكتبو هذا واحد الفا بلس اي بيتا تو كاري. هادي راه ممكن حيت المهم سي كيسيون دو كور ديال الباك تيشوفوا لي راسين كاري الفا بلس اي بيتا هما لي راسين كاري ديال ايكغيك لي راسين دو ايكغيك لي راسين كاري دو ايكغيك. هادو هما سميتو ديال زعما الطريقه كنا تنديروها في الباك باش نحسبوا مثلا تعطيونا الزد تيساوي مثلا واحد بلس اي خصنا نكتبو مثلا هي الفا بلس اي بيتا تو كاري باش نحددو المعادله. المهم راه هاد القضيه راه ممكنه دونك الاخير هو اللي صحيح. بالنسبه لا كيسيون 4 soit n un entier naturel tel que n supérieur égal à 5 en considérant la fonction numérique f de x associé à 3 plus x à la puissance n, cochez l'assertion qui est vraie. بالنسبة لهذا السؤال soit n un entier naturel tel que n supérieur égal à 5 considérant la fonction numérique f de x égale à 3 plus x à la puissance n, cochez l'assertion qui est vraie. يعني هاد لي صون خصنا نشوفو القيمة ديالهم انطلاقا باستعمال هاد الخاصية هاد لا فونكسيون. On a f de x égale 3 plus x à la puissance n. نقدرو نكتبو البينوم دو نيوتن هي لا صوم ديال لي سي كا n pour k égale à 0 jusqu'à n ديال 3 à la puissance n moins k fois x à la puissance k. نحاولو نديريفيو هادي دونك حيت بولينوم دونك ديريفاب f prime du x هي نديريفيو هادي بعدا هي n فاكتور دو 3 plus x à la puissance n moins 1. من جهة عاوتاني نديريفيو هادي لا somme k normalement égale à 1 تال n c'est kn 3 à la puissance n moins k fois x à la puissance k moins 1. نعوضو بواحد pour x égale à 1 normalement f prime de 1 اللي هي n fois 4 ندير 3 plus 1 à la puissance n moins 1 اللي هي n fois 4 à la puissance n moins 1. من جهة ونحاولو نحسبوها عاوتاني في هاد سميتو تتساوي k من la somme de k égale à 1 jusqu'à n ديال c kn 3 à la puissance n moins k fois k. يعني الجواب اللي صحيح هو الأول يعني اللي تتساوي هنايا n fois 4 à la puissance n moins 1. نشوفو لا كيسيون 5. Question 5. Soit A appartient à R, on définit la suite En par E0 égale à A, et pour n supérieur égal à 2, En plus 1 égale à exponentielle moins En moins 2,
cocher parmi les assertions suivantes celle qui est juste. شوفوا انطلاقا من هذه المعطيات نشوفوا les assertions اللي هما juste. La suite EN ne converge pour aucune valeur de A, tel que A appartient à l'union ديال les intervalles. يعني بالنسبة ل A إذا كان تينتمي لهذا EN ما تتكونفيرجيش. نشوفوا واش صحيح. بالنسبة لهذه غنشوفوا مثلا si A appartient à 0 plus l'infini. عندي E1 ديالي غتساوي نورمالمون هي عندي E0 E1 تتساوي هي اكسبونسيال موان A موان 2. في هذه الحالة غيكون عندي هاد سميتو ديالي غيكون انفيريور à 0. علاش؟ حيت عندي موان A انفيريور à 0 حيت أكبر من 0 يعني اكسبونسيال موان A inférieur égal à exponentielle 0 اللي هي 1. Donc exponentielle moins à moins 1 moins 2 inférieur à moins 1 ou égal à moins 1. Donc il y a quoi on dit 1 inférieur ou égal à moins 1 اللي هو inférieur à 0. هنايا لقيت E0 كبر من 0 E1 باغي نحسب مثلا E2 إذا تعطينا إكسبونسيال موان 1 موان 2 يعني غتقول لي هنايا عندي موان 1 غيكون كبر أو يساوي 1 حيت غنضرب هنايا. دونك إكسبونسيال موان 1 غيكون كبر من إكسبونسيال أس 1 يعني 1 اللي هي إكسبونسيال. دونك إكسبونسيال موان 1 موان 2 غيكون أكبر أو يساوي إكسبونسيال موان 2 كبر من 0. المهم أنا درت واحد الملاحظة لاحظت بأن E0 E2 غيكون حيت هذه هي E2 كبر من 0 ولاحظت أن E1 إلا حسبت E3 غنلقاها صغير من 0. المهم par récurrence on montre que E2n كبر من 0 et E2n plus 1 inférieur à 0. في هذه الحالة يعني المهم غنحاول نبينها بالريكورونس يعني غندير باختصار نفترض بأن هذه مثلا كبر من 0 وعندنا أصلا بالنسبة للأولين راه كبر من 0 دونك غنحسب E2n plus 2 اللي هي إكسبونسيال موان E2n plus 1 moins 2. شنو عندي موان E2n plus 1 أصلا عندي صغيرة على ناقص 1 حيت إلا سميتو غنبين أنها صغيرة على ناقص 1 دونك غتكون عندي هادي كبيرة على 1 حيت أصلا نورمالمون صغيرة من ناقص 1. إكسبونسيال موان E2n plus 1 غنكون كبر من إكسبونسيال نقص هنايا جوج عاوتاني غنقص هنايا جوج دونك غنلقى كبر من 0 يعني E2n plus 2. لا ميم شوز غنستعملو بالنسبة للآخر حيت هذا واخا صغير من 0 علاه تيكون صغير من ناقص 1 ضروري. بالنسبة لهذا خصني نبينو E2n plus 1 صغار من 0 غندير هاد الطريقة عندي لقيت E1 بعدا راه صغار من موان 1 كيما سميتو. المهم بالنسبة للأول يعني فيريفيكاسيون اللي هي صغار من 0 عندي E2n plus 3 تتساوي اللي هي إكسبونسيال موان E2n plus 2 موان 2. هذا أصلا صغار من 0 عندي موان E2n plus 2 صغار من 0 حيت أصلا بينا بأن E2n كبر من 0 يعني الناقص ديالو غيكون صغر من 0. دونك إكسبونسيال موان E2n plus 2 inférieur à 1. Donc exponentielle donc exponentielle moins E2n plus 2 moins 2 inférieur à moins 1 يعني لقيناها E2n plus 1 ديالي inférieur à moins 1. المهم الريكورونس راه ما درتوش بوضوح غير المهم عطيت إشارة
الطريقه باش غدار. يعني لقينا بان في اخر بلس 3 هنايا، لقينا في اخر المطاف ان او دوزين كبر من زيرو، او دوزين بلس 1 صار من زيرو. يعني راه ما يمكنش يتكونفيرجا، وكان تيتكونفيرجا غنلقاو شي فالو اصغر من موان زيرو. فهمتي؟ دونك هذه الليميت ديال او ان نفترض انه كونفيرج، نفترض انه كونفيرج يكون كبر من زيرو، والليميت ديال او دوزين بلس 1 تكون اصغر من ناقص 1. واصلا الا كان كونفيرجون غتكون هاد الليميت تتساوي هادي، وما يمكنش تكون كبيره على زيرو وصغر من موان زيرو اون ميم طون. نفس الشيء غنديرو بالنسبه الى كان ا ابارتي هاد الانترفال. يعني سي با لا ميم شوز غادير، غتلقى واحد في واحد الجهه كبير على زيرو، واحد الجهه صغير. يعني او دوزين غتكون واقيلا صغيره على زيرو، او دوزين بلس غتكون كبيره على زيرو. المهم ولا العكس، هذا هو يكون المهم هكا. يعني غادا غيكون كبر من زيرو، وهذا الاخر عاوتاني غيكون الاشاره ديالو العكس. دونك بالنسبه للكيسيون هادي راه صحيحه، غنديرها هكا. نشوفوا مثلا نحاولوا عاوتاني نفيريفيو هادو باش نستافدوا منهم. قال لك بو ا ايكال زيرو لا سويت او ان اي ديكروسون. نفترضوا ان هادو اللي سبقوا بغيت نفيريفيوهم، هاد زعما هاد الجواب الصحيح يكون هو التالي. نبدا بهذا، يعني غنحسب عندي ا ايكال زيرو اللي هو النسبه زيرو، نحسب او ان ديالي تتساوي هي اكسبونسيال موان ا موان دو اللي هي نورمالمون موان زد، حيت اصلا اكسبونسيال زيرو واحد ناقص جوج هي موان زد. في هاد الحاله راه اصغر من زيرو، باقي ما وقع والو. نحسبو او جوج، او جوج تتساوي هي اكسبونسيال موان او ان موان دو اللي هي اكسبونسيال موان او ان هي اكسبونسيال ان موان دو كبر من زيرو. دونك او دو اكبر من او ان. نورمالمون نفترضوا الا كانت ديكروسونت خصها او دو تكون اصغر من او واحد، يعني ما يمكنش تكون ديكروسونت. بوغ ا عاوتاني ايكال 10 لا سويت او ان طون فير موان لانفيني امبوسيبل. علاش؟ عندنا اكسبونسيال موان او ان ديما بوزيتيف، نقصو ليه جوج غيكون كبر من ناقص جوج. يعني الا كانت كونفيرجونت ليميت اصلا غتكون كبر من ناقص عاودي، اصلا الليميت ديالو غتكون اصغر من اكبر من ناقص جوج. دونك ميمكنش تمشي لموان لانفيني. ننتقلوا للسؤال لا كيسيون 6. On considère les deux suites EN et VN définies par E0 égale à 0, E1 égale à 1, maintenant EN plus 2 égale à 10, EN plus 1 moins 9 EN, quel que soit un supérieur à 0, VN égale à EN plus 1 moins EN. Cochez l'affirmation exacte. Vn est une suite arithmétique, Vn n'est pas une suite géométrique, quel que soit n appartient à n, Vn égale 9 à la puissance n plus 1. Et aussi, quel que soit n supérieur ou égal à 0, la somme de l'EK, pour k égale à 0 jusqu'à n, c'est 1 sur 64 facteurs de 9 à la puissance n moins 8n moins 9. Bien. فوق هاد الاول باش نشوفو واش اريتميتيك ولا جيومتريك ولا ماشي هي، جوست غنحسبو في ان بلس 1. في ان بلس 1 تساوي نورمالمون هي ان بلس 2 موان ان بلس 1. عندنا ان بلس 2 هي 10 ان بلس 1 موان 9 ان موان هاد ان بلس 1 اللي هي نورمالمون هي 9 ان بلس 1 موان 9 ان اللي هي 9 فاكتور دو ان بلس 1 موان او ان اللي هي 9 في ان. دونك في ان غتكون جيومتريك، يعني هاد لي دو كيسيون حتى وحده ما صحيحاش، ماشي اريتميتيك. قالوا هنا يعني با جيومتريك، يعني حتى وحده ما صحيحاش. نشوفو الثانيه الثالثه والرابعه. عندنا في ان بلس 1، دونك ملي بدا الجيومتريك كتعطيني في ان هي 9 على بيسونس ان فوا في 0، وعندي في 0 تتساوي واحد اللي حسبتها، حيت في 0 هي او 1 موان او 0 اللي هي واحد ناقص 0 هي واحد. دونك في هاد الحاله غتعطيني 9 على بيسونس ان، حتى هذا ما صحيحش. نشوفو لو ديرنيي نورمالمون اللي قد يكون صحيح. عندنا لا سوم، عندنا في ان تتساوي 9 على بيسونس ان، دونك او ان بلس 1 موان او ان تتساوي 9 على بيسونس ان. نقدر ندير لا سوم ديال ك ايكال 0 حتى ان ديال او كا بلس 1 موان او كا
تتساوي لا سوم دي 9 على بويسونس ك بور ك إيكال à 0 تال إن. الأحسن نديرو هنايا موان زان تال إن موان زان. بالنسبة لهذا راه السوم تيليسكوبيك غيعطيني هي لو ديرني هي أو إن، يعني نعوض ك بإن موان زان بلوس أن هي أو إن موان لو بروميي هي أو 0 تتساوي هذا لا سوم ديال لي تيرم دو سويت جيوميتريك. دونك غتولي هي 9 à la puissance n. Normalement, n moins 1 plus 1 il y a 9 à la puissance n moins 1 sur 9 moins 1 il y a 9 à la puissance n moins 1 sur 8. و E0 تتساوي صفر. دونك n تتساوي هي 9 à la puissance n moins 1 sur 8. غندخل عليها لا سوم. دونك لا سوم ديال لي ان، la somme ديال لي ان تساوي نورمال لو كا بور كي إيكال à 0 جوسكا ان هي 9 لا سوم ديال 9 à la puissance k moins 1 sur 8 بور كي إيكال à 0 جوسكا ان. غنخرج هاد واحد على 8 نولي واحد على 8 فوالا سوم ديك بور كي إيكال à 0 حتى ان ديال 9 à la puissance k moins 1 تيساوي هي واحد على 8 la somme ديال 9 à la puissance k pour k égale à 0 jusqu'à 1 moins la somme ديال لي 1 pour k égale à 0 حتى 1. دونك هي واحد على 8 هذا تا هو لا سوم دي تيرم دو سويت جيوميتريك غتولي هي 9 à la puissance n plus 1 moins 1 sur 9 moins 1 اللي هي 8 moins n plus 1 moins n plus 1. دونك غتولي هي 1 sur 64 يعني غنعملها نخرج بواحد الويت لهنايا وغتولي هي 9 على بيسونس ان بلس 1 موان 1 موان 8 فاكتور دو ان بلس 1 يعني بحال واحد المقام وصافي وخرج ديك 8 درت 8 في 8 اللي هي 1 sur 64 دو 9 على بيسونس ان بلس 1 موان 8 ان في لي كالكول غنلقى موان 9 في سي. دونك حتى وحده في هاد الأجوبة اللي دارو حتى وحده ما صحيحاش حسب إلي إكزاكت بيان كالكولي. دونك حنايا بالنسبة لنا نحاولو مثلا بالنسبة مادام غالطين كلشي أنا نحيدو هاد واحد هنايا ونكوشيو مثلا سي ولا ديك اللي جاية عاوتاني ولا الرابعة نحيدو نزيدو ليها واحد هنايا بالنسبة لديك الجواب اللي دارو نديرو سميتو على حسب غير زعما صافي غير باش نجاوبو صافي.